الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته من بعده إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المشاهد الكريم، نتحدث بحوله تعالى في هذه الحلقة حول سيرته صلى الله عليه وسلم في العفو عمن أساء إليه من المشركين. فالعفو من صفاته صلى الله عليه وآله وسلم عموما، ولا يزيده الجهل إلا حلما صلى الله عليه وآله وسلم. ولنضرب مثالا واحدا حول عفوه صلى الله عليه وسلم عمن أساء إليه من المشركين. ففي العام 8 من الهجرة فتح رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مكة، وأمن أهل مكة جميعا إلا 4. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن وجدتوهم قد تعلقوا بأستار الكعبة فاقتلوهم. هؤلاء 4: عكرمة بن أبي جهل، وعبد الله بن خطل، وعبد الله بن سعد بن أبي الصرح، ومقيس بن صبابة. نأخذ مثالا واحدا عن عفوه صلى الله عليه وسلم عمن أساء إليه من المشركين، وهو عكرمة بن أبي جهل. لماذا عكرمة؟ أولا، لأن أبا جهل وابنه عكرمة قد أسام المسلمين سوء العذاب، وقاتلوهم في كل مكان استطاعوا أن ينابذوا فيه المسلمين العداء. الأمر الثاني، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عندما أمن أهل مكة جميعا رفضوا أن يصدوا رسول الله عن مكة، وأذعنوا لأمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا عكرمة ابن أبي جهل رفض هذا، وخرج ومعه مجموعة من الفرسان، وأراد أن يصد المسلمين ورسول الله صلى الله عليه وسلم عن دخول مكة. لكن خالد بن الوليد رضي الله عنه قاتله حتى هزمه ومن معه، وفر عكرمة إلى ساحل البحر الأحمر يريد الهروب إلى بلاد اليمن خوفا من القتل. وهنا جاء دور زوجته أم حكيم، فقد ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعلنت إسلامها، وقالت: يا رسول الله، إن عكرمة قد هرب خوفا من القتل ومنك يا رسول الله، يا رسول الله أمنه أمنك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هو آمن. فانطلقت أم حكيم خلف زوجها حتى أدركته على ساحل البحر الأحمر، فقالت له: أبشر يا ابن عم، فقد جئتك من عند أوصل الناس وأبر الناس، محمد ابن عبد الله قد أمنك. فقال لها: أو قد قال ذلك؟ قالت: بلى. فرجع معها عكرمة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مكة. انظر ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لصحابته قبل أن يقدم عليهم عكرمة. قال صلى الله عليه وسلم: سيقدم عليكم عكرمة مهاجرا مؤمنا، فلا تسبوا أباه، فإن ذلك يؤذي الحي ولا يصل إلى الميت. صلى الله عليه وآله وسلم نبي الرحمة الذي يخاف ويخشى على مشاعر عكرمة رغم كفره ورغم إيذائه للمسلمين، يقول لصحابته الكرام: لا تسبوا أبا جهل، فإن ذلك يؤذي الحي ولا يصل إلى الميت. وعندما وصل عكرمة إلى مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، قام إليه رسول الله بلا رداء فرحا بقدومه، ثم جلس رسول الله ووقف عكرمة وقال: يا محمد، إن هذه، يقصد زوجته، أخبرتني أنك أمنتني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت، أنت آمن. وهنا جاءت ثمرة العفو. فقال عكرمة: إلى ما تدعو يا محمد؟ قال: أدعو أن تشهد أن لا إله إلا الله وأني عبد الله ورسوله، وتقيم الصلاة، وعد عليه أركان الإسلام ومحاسنه. فقال عكرمة:
والله ما دعوت إلا إلى الحق، لقد كنت فينا وأنت أصدقنا حديثا وأبرنا برا، أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. وهنا جاءت ثمرة عفوه صلى الله عليه وآله وسلم. وفي ختام هذه الحلقة أسأل سؤالا: هل العفو ينقص من قدرك أيها المشاهد شيئا إذا عفوت عمن أساء إليك، أم هذا العفو يقربك ويجعله يفتح لك آذانه وقلبه كما حدث من رسول الله صلى الله عليه وسلم لعكرمة؟ أرجو من الله تعالى القبول، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى